السلام عليكم طلاب، أنا مزهرة وراح أبدي بشرح الجزء الرابع من الفصل الثالث بالتفصيل. طبعا هذا آخر جزء من هذا الفصل الثالث من كتاب The Study of Language للكاتب جورج هيل. فهسه عندنا vowels. شنو يعني vowels؟ vowels اللي هي العلة، يعني الأصوات العلة. طبعا احنا لحد هسه شنو أخذنا الأصوات الساكنة، بس الأصوات الساكنة اللي هو مكانها وطريقة نطقها، تمام؟ طريقة إنتاجها. هسه عندنا شنو؟ هسه عندنا الأصوات العلة. راح نبدأ بالأصوات العلة اللي هي الفاولز. فيقول while the consonant sounds are mostly articulated via closure or obstruction in the vocal tract. يقول while the consonant sounds، لما هذه consonant sounds are mostly articulated، هذه consonant sounds أقدر أنتجها عن طريق إنه closure or obstruction. عن طريق شنو؟ عن طريق closure اللي هو الإغلاق أو الأبستراكشن، الإعاقة in the vocal tract. الإعاقة وين موجودة؟ بالvocal tract اللي هي الحبال الصوتية. بينما الفاول sounds، هذه الأصوات العلة شبيها الفاول sounds are produced with a relatively free flow of air. هاي الفاول sounds الأصوات العلة أنتجها عن طريق إنه الهواء يمر بكل حرية، تمام؟ الهواء يمر بحرية، ماكو لا obstruction إعاقة ولا حتى closure اللي هو انغلاق الفم وغيرها وبعدين يرجع ينفتح. فأسا شو يقول vowel sounds هي are produced with a relatively free flow of air. يعني هذا الصوت الفاول sounds، الأصوات الفاول العلة راح أنتجها يعني من يمر الهواء يمر بكل حرية. فيقول they are all typically voiced. هذه الأصوات الفاول العلة تكون هي voiced، دائما تكون voiced. يقول to describe vowel sounds we consider the way in which the tongue influences the shape through which the airflow must pass. يقول احنا حتى نوصف هذه الفاول sounds، هذه الأصوات العلة، لازم نركز هم على شنو؟ لازم نركز حتى على شكل اللسان، تمام؟ يعني على شكله وعلى موقع اللسان. فيقول حتى هذا اللسان شلون راح يخلي هذا الهواء، شلون راح يسمح للهواء، للأصوات العلة الهواء راح يمر. to talk about a place of articulation، فهسه راح نحكي عن ال place of articulation، مكان النطق بالنسبة للأصوات العلة. We think of the space inside the mouth as having a front versus a back and a high versus a low area. فهذه ال place of articulation، مكان النطق للأصوات العلة، شنو احنا لازم شنو نفكر أو شنو نركز على شنو؟ لازم نركز على المسافة أو المساحة اللي موجودة بداخل الفم، اللي هي ايش موجود بداخل الفم؟ اللي هي الفرونت versus back. فرونت اللي هي الجزء الأمامي، الفرونت اللي هو الجزء الأمامي من اللسان. يعني اللسان وين راح يكون؟ بالأمام، بالخلف، بالأعلى، بالأسفل لما أنا أنتج هذه الأصوات. فيقول we think of the space inside the mouth as having a front versus a back. يعني لازم شنو؟ لازم front versus a back and a high versus a low area. اللي هي موجود اللسان وين يكون اللسان؟ يا اما يكون بالامام او بالخلف او بالاعلى او بالاسفل. فهسه يقول thus in the pronunciation of heat and hit. هسه شنو عندنا الاصوات مثلا اللي موجوده بكلمات heat وhit. heat وhit. heat اللي هو يا صوت العله الموجود ب اي، هذا شنو صوت العله؟ اي. او hit اللي هو موجود ب يا صوت عله اللي هو الاي. heat و hit، E و A. we talk about high front vowels because the sound is made with the front part of the tongue in a raised position. فأني لما ألفظ هذا صوت ال E وال A، شلون راح يكون اللسان؟ شلون راح يتحرك اللسان؟ وين راح يكون موقع اللسان؟ فموقع اللسان لما ألفظ هذا صوت ال E وال A، وين موقع اللسان راح يكون؟ راح يكون بالأمام. اللسان راح يكون بالأمام وراح يكون بالأعلى، تمام؟ اللسان راح يكون بالأعلى. فهسه نقول heat أو hit. هذه الإي والإي. وين يكون اللسان؟ بالأعلى ويكون بالأمام. ليش هو بالأعلى وبالأمام؟ يقول vowel هذه because the sound is made with the front part of the tongue in a raised position. هذه وين راح تكون؟ راح يكون بالأعلى وبالأمام اللسان. ليش؟ لأن أنا من راح أنتج هذا الصوت راح أستعمل الفرونت بارت، يعني الجزء الأمامي من اللسان
وراح يكون بالأعلى اللسان. فهسه يقول in contrast يعني شنو؟ يعني على النقيض من، يعني بالعكس، عكس هذه كلمة hot و hot. هذه in contrast the vowel sounds، هذه الفاول sound صوت العلة اللي موجود بهات، الصوت اللي موجود بهات وهوت، هذه وين يكون موقع اللسان؟ وين راح يكون موقع اللسان بهذه الأصوات الآ والأو؟ وين راح يكون؟ راح يكون low back. وين راح يكون؟ low back. ليش؟ اللسان راح يرجع للخلف وراح شنو؟ وراح يكون بالأسفل. ليش؟ لأن حتى أنا من أقول هذه الأصوات الآ والأو مثل هات هوت، وين راح يكون اللسان؟ بالأسفل وبالخلف، والفم راح ينفتح والهواء راح يمر من الفم. تمام؟ فسيقول هذه vowel sound in heart is produced with the tongue in a lower position. يعني اللسان والموقع راح يكون لما ألفظ كلمة heart، لما أقول كلمة heart اللسان راح يكون lower position. lower position يعني بموقع بالأسفل، الموقع مالته راح يكون بالأسفل. and the sound hot الساوند الصوت اللي موجود بكلمة hot can be described as a low back vowel. وين راح يكون هذا الأو؟ من أقول أو وين راح يكون اللسان؟ راح يكون للخلف وبالأسفل. تمام؟ ف the next time you are facing a bathroom mirror try saying the words heat, hit, hot, hot. يقول لك أنت لما يعني مرة ثانية حاول إنه تباوع على نفسك بالمراية وشوف إنه أنت شلون تنتج هذه الأصوات اللي هي إي وإيه، مثل عندنا إي مثل كلمة heat، وإيه مثل hit، hot وhot. هذه إنه شوفوا بالمراية إنه اللسان وين راح يكون موقعه لما تلفظون هذه الأصوات، شوفوها أنتم بالمراية. فيقول for the first two الأول كلمتين اللي هي heat وhit، هذه الأصوات الإي والإيه، وين راح يعني شلون راح يكون الفم؟ your mouth will stay fairly closed. أنت لما تقول صوت الإي والإيه الفم راح يكون وكأنه مغلق. تمام؟ وكأنه مغلق، يعني وكأنه مغلق. تمام؟ فلما تقولون الإي والإيه تشوفون الفم وكأنه مغلق. but for the last two بس بالنسبة للكلمتين الأخيرات اللي هي hot و hot اللي هو صوت الآ والأو، شو يكون الفم؟ الفم راح يكون مفتوح. ف your tongue will move lower and cause your mouth to open wider. يقول هذا اللسان لما تقول صوت الآ والأو اللسان راح يرجع للأسفل وللخلف، وبهاي الحالة راح ينفتح الفم. تمام؟ فهسه مثل ما تقولون مثل هات أو hot أو الفم راح يكون مفتوح واللسان للخلف للأسفل. The sounds of relaxation and pleasure typically contain lower vowels. هاي هيك يقول the terminology for describing vowel sounds in English, for example high front is usually. هاي هنا وين تلقوها اللسان، موقع اللسان وين تلقوه؟ بهذا المربع، شوفوا هذا المستطيل. فهذه الفرونت، الهاي، الميد، اللو، هاي يقول لكم انه وين موجود اللسان، يعني بالاعلى، ميد يعني بالوسط، لو يعني موجود بالاسفل. اما هذه الفرونت والسنترال وباك، هذه الفرونت يعني شنو؟ يعني لما اللسان يكون بالامام، والسنترال يعني يكون انه بالوسط بوسط الفم، والباك اللي هو موجود بالخلف. تمام؟ فهسه عندنا شنو هي الأصوات اللي تكون front vowels، يعني الأصوات اللي موقع اللسان يكون بالأمام، اللي هي نسميها الأصوات الفرونت vowels. شنو هذه الأصوات؟ عندنا مثل صوت الإي، هذا شوفوا وين موجود؟ هذا الإي موجود بالأمام، إي هذا موجود بالأمام. وين موجود؟ اللسان راح يكون بالأعلى، اللسان وين راح يكون؟ بالأعلى. مثل هسه كلمة مثل كلمة بيد، بيف، كي، مي، هذه شنو؟ هذه كلها وين موجود اللسان؟ بالأعلى وبالأمام، يعني اللسان يكون بالأمام من الفم بالأمام، ويكون وين؟ ويكون بالأعلى. بينما عندنا هذا الصوت الإي هذا وين موجود؟ موجود شوية أنصى منه، يعني شوية أنصى من صوت
اي شوية انصب انه راح يكون شوية بالاسفل بس مو كلش، يعني هو بعد مرتفع اللسان. مثل عندنا شنو؟ مثل bed myth women، bed myth women. بينما هذه هذه هنا وين راح يكون اللسان؟ راح يكون بالميد، يعني بالميدل، يعني بالوسط. اللسان ما راح يكون لا عالي ولا حتى بالاسفل، وين راح يكون؟ بالوسط. مثل شنو؟ مثل كلمة bad bad او dad sad، هذه كلها شنو؟ صوت تمام. bad bad وداد sad، هذه كلها بمن؟ بالأ. بينما عندنا شنو بعد؟ عندنا هذا الصوت، هذا وين يكون شوية أنصب من يعني من الوسط، مو بالوسط صاير، تمام. اللي هو نفسه هم نفس الشيء، هم bad dad sad. هذني طبعا ذني يتشابهن، وهسه راح ناخذها بالساتل individual variation. ذني الأصوات يتشابهن. زين هسه عندنا شنو؟ عندنا صوت مثل bad laugh rap، هذه كلها شنو؟ هذا صوت هذا وين يكون بالأسفل، تمام، يكون بالأسفل. وهنا تشوفون إذا تلاحظون إنه اللسان بدأ يرجع للخلف. هسه هذا مو فرونت، يعني مو كلش فرونت إنه بالأمام مثل صوت الإي، مثل هذا الصوت مو كلش إنه يكون بالأمام مثل هذا الصوت، تمام. فهذا الصوت اللي هو هذا الصوت مثل عندنا كلمة bad laugh rap. زين هسه عندنا السنترال فاولز. يعني شنو السنترال فاولز؟ يعني الأصوات العلة اللي اللسان، موقع اللسان وين يكون؟ بالوسط، لا من هو كلش بالأمام ولا من هو بالخلف، وين يكون اللسان؟ بالوسط. اللي هي عندنا يا صوت مثل الشوا، هذه نسميها الشوا، اللي هي شلون تلفظ مثل above above، تمام. هذه صوت الشوا above. أو oven the oven، شوفوا oven، هذه اللي هي شنو؟ الشوا، وين تكون اللسان؟ بالوسط، تمام. support هاي هذه شنو؟ هذه الشوا. بينما عندنا هذا الصوت اللي هو شلون يلفظ مثل but مثل but. هم وين يكون؟ هم يكون central، تمام، يعني يكون انه اللسان موقعه يكون بوسط الفم. فهذا شنو اسمه؟ مثل but blood dove tough، تمام. هذه كلها شنو اخذنا السنترال. بينما هسه عندنا الباك، اصوات الباك، او هذا الصوت هذا شوفوا هنا اللسان وين يكون بالاسفل، اللسان يكون بالاسفل، مثل مثل هاي من واحد يقول زين هسه عندنا شنو؟ عندنا الباك. هسه عندنا الاصوات الباك اللي هي عندنا الباك فاولز، اللي هي مثلا او مثل بو. هذه شنو؟ وين يكون اللسان؟ يكون بالاعلى بس يكون بالخلف، يكون بالاعلى ويكون بالخلف. مثل عندنا بو move to you، هذه كلها شنو؟ هذه وين تكون؟ بالاعلى وبالخلف. اللسان يكون بالخلف هو بس يكون شنو؟ عالي. بو move to you. وعندنا هنا شنو؟ مثل book هم نفس الحالة، بالأعلى شوية ويكون هم بالخلف. مثل عندنا book put هذه كلها شنو؟ بهذه الصوت book put. زين هسه عندنا صوت اللي هو born caught fall row، هذه كلها شنو؟ بصوت واللي هو نفسه هذا تقريبا، شوية اللفظ يكون متشابه. زين هسه عندنا شنو؟ البوب هذه بوب، هذا الصوت بوب يكون اللسان بالأسفل، بوب مثل بوب. أو كوت أو سوان، تمام. زين هسه خلصنا هذه الأصوات. عندنا هسه الديفثونز. شنو يعني ديفثونز؟ الديفثونز
يقول in addition to single vowel sounds بالإضافة إلى الأصوات العلة اللي هي تكون single يعني لوحدها. إيش عندنا إحنا بالdiphthongs؟ الdiphthongs يعني شنو؟ يعني we regularly create sounds that consist of a combination of two vowel sounds. يعني الdiphthong يتكون من 2 vowel. يعني شنو؟ يعني من 2 علة، صوتين علة مدموجات سوية، تمام؟ صوتين علة مدموجات سوية، يعني شنو؟ يعني احنا ننتج صوت هذا العلة والصوت الثاني هم علة ويكونن مدموجات سوية، فهذه شو نسميها؟ نسميها diphthong. يعني شنو؟ يعني مثلا عندكم صوت الاي، هذه شنو؟ وي اي، هذه شنو؟ diphthong، صوتين بس شنو هن؟ يعملن كعمل صوت واحد، تمام؟ يعني بنرسمهن وكأنه هذه احسبها شنو؟ كصوت واحد. زين هسه شو يقول؟ we regularly create sounds that consist of a combination. يعني احنا شو ننتج هذه الأصوات اللي هي بها هذه combination، يعني مدموجة تكون of two vowel sounds. شو تكون مدموجة كصوتين علة. هذه شو تسميها؟ نسميها diphthong known as diphthongs. فهاي شو نسميها؟ diphthongs، تمام؟ when we produce اللي هي خلينا نوضحها أكثر. when we produce diphthongs لما إحنا ننتج هذه الأصوات diphthongs اللي هي تتكون من صوتين our vocal organs لما إحنا ننتجها vocal organs اللي هي الأعضاء مال الحبال الصوتية إيش راح تسوي؟ راح move from one vocalic position. يعني هذه الصوت هاي الأعضاء اللي موجودة بالvocal organs، يعني هاي الأعضاء الفوكل اللي هي الحبال الصوتية راح تنتقل منين؟ راح تنتقل من موقع إلى شنو؟ إلى موقع آخر، موقع ثاني. الموقع الأول مثلا هسه عندنا شنو؟ عندنا صوت راح تنتقل المن للموقع الثاني اللي هو راح تنتقل المن للإي، فش راح تصير؟ راح تصير اللي هو هذا شو نسميه؟ الآي نسميه diphthong. يعني هسه شنو؟ يعني هسه أنا دمجت هذا صوت هذا صوت ويا من؟ ويا صوت صوت هذا صوت فهذه من ندمجها والإي شو راح يصير؟ راح يصير تمام؟ as we produce the sound اللي هو هذا صوت هذا صوت وين موجود؟ موجود بكلمات مثل هاي أو باي. هذا الصوت موجود بكلمات مثل هاي أو باي، تمام؟ The movement in this diphthong is from low towards high front. يقول الحركة شو راح تكون؟ الحركة راح تكون من low يعني من الأسفل. يعني اللسان شلون راح يتحرك؟ راح يتحرك من الأسفل اللي هو صوت من أنا أريد أنتقل اللسان وين راح يكون؟ راح يكون بالأسفل. زين حتى انه يروح صوت وين راح يروح؟ راح يروح للأعلى. يعني راح اللسان ينتقل من الأسفل المن للأعلى حتى أنتج صوت اللي هو من اللسان بالأسفل راح يروح المن للأعلى حتى شنو؟ حتى شو يصير؟ يا صوت فحتى يصير تمام؟ the movement in this diphthong is from low towards high front. فصوت شو يكون اللسان موقعه؟ يكون بالأسفل وبالخلف. بينما شو يكون موقع اللسان؟ يكون موقعه بالأعلى وبالأمام. فاللسان راح يتحرك من الخلف الأسفل المن للأعلى الأمام حتى شو تصير؟ حتى يصير صوت alternatively we can use the movement from low towards high back. يقول احنا هم نقدر شنو؟ نقدر عندنا بعد هم بديل، هم أصوات ثانية مو بس هذا صوت اللي هو اسمه diphthong. يعني مو بس صوت متكون من صوتين diphthong، لا عندنا بعدهم أصوات غيرها مثل أوي وغيرها. فيقول combining and هذا إنه حتى من أدمج والأو، من أريد أدمج هذا الصوت ويا الأو to produce a sound حتى شنو؟ حتى أنتج صوت ويا الأو شو راح يصير؟ تمام؟ which is the diphthong repeated in the traditional speech training exercise how, now, brown, cow وغيرها. هذا الصوت وين مستعمل مثلا عندنا بكلمات هنا مثل
now, brown, cow وغيرها. فيقول in some descriptions the movement is interpreted as involving a glide. يقول هذه الموفمنت يعني هذه الحركة مالت الأصوات من صوت إلى صوت آخر اللي هو مثلا من صوت الآ للصوت الإي، يعني من يتحرك من هذا اللسان يتحرك من هذا الصوت من إنتاج هذا الصوت للصوت الثاني. هذه شو نسميها؟ مرات إحنا نسميها جلايد. يعني شنو؟ يعني شلون شلون يعني شلون تزلجت اللسان إنه هنا صار تزلج، تمام؟ فاللي هو جلايد يعني شلون هذا اللسان هو كأنه طار من هذا الصوت لهذا الصوت، تمام؟ اللي هو إيش عندنا such as yeah and where. هاي شنو هاي الأصوات ذني ساكنة، بس إحنا إيش قلنا عليهن؟ قلنا هاي اليا والوا وكأنه هي علة. ليش؟ إحنا سميناهن semi vowels، تمام؟ بس هي تبقى هي ساكنة، تمام؟ so that the diphthongs we are interpreting. يقول هاي الديفثونجز هاي الأصوات اللي متكونة من اثنين we are representing as I. هذه الأصوات مثل I and ow may sometimes be seen as I and ow. باعوا هذه الأصوات هي مو اثنينهن علة، الآ والإي، وهذه الآ والأو ذن اثنينهن علة، ومن صارن I أو ذني هم بقن علة. بس يقول هنا مرات يصيرن وكأنه مثل هذه I وآو مثل ذني اللي هي نعرف إنه اليا والوا هي أصوات ساكنة. فيقول while the vowels a and a and o هذني الأ والأ والأو ذني كلهن شنو are used as single sounds in other languages. يقول هذني يستعملن كشنو single sounds يعني كأصوات لوحدهن، تمام؟ الأ أقدر استعملها لوحدها، والأ لوحدها، والأو هم لوحدها. and in some other varieties of English وحتى يعني بالإنجليزي مو بس باللغات البقية إحنا شنو إحنا نقدر نستعملها لوحدها مثل hot وغيرها. فيقول they are only typically used as the first sounds of the diphthongs in American English. The accompanying diagram provides a rough idea of. هاي هنا شنو هذا راح يوضح لكم هذا الشكل، هذا شكل اللسان إنه شلون جاي ينتقل من مكان إلى مكان آخر. اللي هو مثلا هسه من صوت الأو هذا اللسان وين يكون اللسان؟ اللسان يكون بالخلف ويكون بالأسفل بصوت الأو. والآي الإي العفو الإي وين يكون؟ بالأعلى وبالأمام. اللسان من أنطق صوت أو من أنتج صوت الإي وين يكون؟ بالأمام ويكون بالأعلى، بينما من أنتج صوت الأو وين يكون؟ بالخلف. فهسه اللسان راح يتحرك منين؟ من الخلف من صوت الأو من الخلف المن إلى الأمام الصوت الآي الإي العفو المن للأمام اللي هو صوت الإي. فش راح يصير؟ من الأو الخلف راح ينتقل للإي، ايش راح يصير؟ أوي أوي أوي. ايش راح يصير؟ راح ينتقل من الخلف للأمام الأعلى. وعندنا هم صوت مثلا الآي. هسه هذه الآ وين يكون اللسان؟ شوفوا وين صاير؟ بالأسفل. هذه وين يكون؟ بالأسفل. هذه هنا يكون اللسان بالأسفل. اللسان هنا وين يكون؟ بالأسفل. زين من أريد أنطق صوت الإي فحتى يصير صوت الإي ايش راح يصير؟ راح يصير آي اللي هو الإي وين موجود؟ بالأعلى. والآ وين موجود؟ بالأسفل. الآ وين موجود؟ بالأسفل. فش راح يصير؟ آي. هذا الصوت الآي. زين هسه عندنا من أريد أنطق الآو أنتج الآو. الآ هنا موجودة، الآ هنا موجودة، الأو هنا موجودة بالخلف، وهذه الآ. فحتى أنطق هذه الآ ويا الآو فش لازم شي يصير؟ راح اللسان من كان يعني بالأسفل راح ينتقل للأعلى للخلف. فحتى شو يصير آو من الأسفل راح ينتقل للأعلى الخلف راح يصير آو. وعندنا هسه صوت الأي. حتى الأي هذه الإي هنا عندنا شنو موجودة؟ شوفوا بالميد اللي هي موجودة بالوسط. فحتى تصير أي من الأ وتروح للإي شو راح يصير؟ راح تصير أي، راح هم ترتفع اللسان راح يرتفع، تمام؟ هسه عندنا الديفثونجز. هذني الأصوات عندنا عليهن كلمات.
اللي هو صوت الآي، مثل يا كلمة مثل بكلمة باي أو آي أو آي ثانية ماي باي ساي، هذه كلها شنو بيها يا صوت الآي اللي هو الديفثونج. تمام. وعندنا هم صوت الآو، هذا صوت الآو، هذا صوت الآو مثل باو داوت كاو، هسه شو موجود بيها كلها صوت آو باو داوت كاو. أو صوت الأي مثل بيت eight great late say، هذه كلها بها صوت A. صوت الأو مثل boat home أو throw toe، هذه كلها بمن بالأو. عندنا يا صوت هم الأوي مثل boy noise. زين هسه عندنا ال subtle individual variation. شو يقصد بها هذه ال subtle individual variation؟ يقصد بها إنه ال vowel sounds، هذه الأصوات العلة are notorious for varying between one variety of English and the next. يقول هذه الأصوات العلة تختلف، يعني هو الصوت العلة نفسه، صوت العلة يختلف من لهجة إلى لهجة ثانية. تمام. يعني مثلا فد لهجة إنه يلفظون هذا الصوت بطريقة تختلف عن اللهجة الثانية. مثلا بالأمريكي يلفظون هذا الصوت بطريقة تختلف عن البريطاني وغيرها. تمام. وحتى أصلا مرات ممكن حتى بنفس اللهجة هم تختلف، الصوت نفسه يختلف لفظه. تمام. فيقول often being a key element in what we recognize as different accents. يقول إذا هي كل لهجة تختلف، يعني إذا هذا الصوت نفسه يختلف حسب اللهجة، فبهاي الحالة راح يكون يعني شلون المفتاح بالنسبة إلي، يعني أنا بهذه الحالة راح أقدر أميز، أعرف إنه هذا جاي من يا لهجة. ليش؟ لأن هو يعني هذا شنو عنده يا لهجة. ليش؟ لأن هو راح من يحكي هذا الصوت مثلا الآ راح يحكي بطريقة مختلفة عن اللي أنا أحكي، فراح أعرف إنه هذا من غير لهجة. تمام. إنه عنده غير لهجة. So you may feel that some of the words offered in the earlier lists as examples don't seem to be pronounced with the vowel sounds exactly as listed. يقول هذا السبب أكو فد كلمات هسه احنا أخذناهن بهاي الأصوات العلة، بها أصوات علة، هاي الكلمات إنه تنتج، يعني هاي الأصوات العلة تنتج هنا كاتبيها راسمين الرسم الصوتي مالتها يختلف عن إنه أنت من تلفظه، يعني هنا ملفوظة بطريقة مختلفة عن اللي أنت تلفظه. تمام. فهسه يقول also some of the sound distinctions shown here may not even be used regularly in your own speech. أصلا مرات يعني حتى هذه أكو فد أصوات ما يستعملوها عندكم أنتو هنا. هسه راح يقول it may be for example that you make no distinction between the vowels in the words caught and caught. هذه يقول إنه أنت هسه هنا ممكن ما راح تعرف شنو يعني وين الفرق بهذا الصوت الفاول العلة اللي موجود بهذه الكوت and caught، هذه ما راح تعرف إنه أصلا إنه ذا أكو فد اختلاف بين هذا الصوت الأو والأو. تمام. وراح يعني راح تشوفه إنه كأنه نفس الصوت اللي هو صوت الأو. تمام. as used in O in both، اللي هو أنت إيش عبالك إنه أنت راح يعني إنه أنت شو تقول O، هاي اثنين كوت وكوت. تمام. You may also be used to seeing the vowel sound of pet represented as a in dictionaries rather than with a as used here. يقول حتى إنه هذه الكلمة مثلا عندنا pet، تشوفون هذا العلة الموجود بيها هاي الكلمة اللي بالنص الأ، أكو فد قواميس يعني in dictionaries represented as in a in dictionaries، أكو فد قواميس إيش تكتبها هذه الأ، إيش ترسم الرسم الصوتي مالتها، ترسم الرسم الصوتي بهذا الشكل، يعني أكو فد قواميس يجوا يرسمون الرسم الصوتي. بينما هسه هنا إيش مرسومة، يعني قواميس ثانية شي يكتبوها شي يرسموها بهذا الطريقة. هنا شنو راح تختلف. تمام. يقول فهي تختلف من يعني أصلا هي من شخص للثاني ومن لهجة للثانية. تمام.
You may not make a significant distinction between the central vowels schwa called schwa. يقول هسه انت هنا مثلا ما تقدر تميز بين هاي صوت العلة اللي هو الشوا، هذا الشكل تشوفوه، هذا شي يسموه شوا. فهذا انت اصلا ما تقدر تميز بين هذا الشوا وبين هذا اللي هو اسمه الوجه، هذا اللي يسموه وجه. تمام. فيقول if you are trying to transcribe just use schwa. يقول لك إذا أنت أصلا تريد ترسم الرسم الصوتي بس استعمل شوا بدال هذا الوجه. إيش تستعمل؟ شوا بدال هذا إيش تستعمل بداله؟ شوا. ليش؟ إنه بس ارسم الرسم الصوتي لشوا. ليش؟ لأن الشوا كلش شائع. هاي الصوت الشوا كلش شائع بالكلمات يعني بالرسم الصوتي. تمام. In casual speech we all use schwa more than any other single sound. احنا يعني شو يقول انه احنا نستعمل صوت الشوا اكثر من اي صوت. It is the unstressed vowel اللي هو لما يكون ماكو هذه التجديد عليه، يعني هذا الصوت اللي ماكو تجديد عليه. مثلا ساعدكم كلمة photograph، photo، هاي كلمة photograph اذا تشوفون التجديد وين صاير على photo لحد بعد التاش موجود photograph، باعوا الشوا وين صاير ورا التاء. فهذه راح تحسوها انه كلش ضعيف هذا الصوت. تمام. photograph هاي التاء photograph. تمام. فهاي شو ترسمون الرسم الصوتي شوا. ليش؟ لان هو يعني unstressed، يعني ما عليه هذا التجديد وين يكون على الفاء هنا مال photograph. تمام. فيقول هذا الشوا يكون unstressed يعني ما بي التجديد. In the everyday use of words such as afford، هنا شوفوا afford وين التجديد وين صار على ford، بينما هذه البداية هذه الشوا اللي هي ما عليها تجديد afford. أو هنا عندنا الثانية collapse collapse هذه collapse اللي بعد ك collapse. هذه هم شنو تمثلوها بمن؟ تمثلوها بالشوا. هنا هو كاتب لكم كلمة photograph، هذه كلمة photograph اللي بعد التاء شنو موجود؟ الشوا. أو كلمة wanted، هاي التاء اللي بعد التاء wanted هاي شنو هم شوا. ليش؟ لأن هي أصلا unstressed يعني ما بيها هذه التجديد اللي عليها. تمام. And in those very common words as and the، وهنا هذه بالرسم الصوتي شنو يرسموها؟ شوا هاي وحتى the هم شي يرسموها بالرسم الصوتي لشوا the. There are many other variations in the actual physical articulation of the sounds we have considered here. The more we focus on the subtle differences in the actual articulation of each sound, the more likely we are to find ourselves describing the pronunciation of small groups or even individual speakers. يقول إنه هو أصلاً الاختلاف كلش بسيط. يعني هذه الصوت مثلاً الشوا أو حتى ذاك الصوت الثاني اللي هو الشوا، وهذا الصوت اللي هو الواج قلنا عليه يعني كلش متشابهات. تمام. وإحنا دا نركز على هذه التشابه اللي هو كلش يعني الاختلاف اللي كلش بسيط. فهذه يعني شلون انه راح يعني هذا الاختلاف البسيط اللي راح نركز عليه راح لازم احنا هنا شنو هو لازم ندرس كل اختلاف باللفظ الكل شخص موجود. تمام. بينما احنا المفروض نهملها هذه الاختلافات البسيطة اللي موجودة يعني كل صوت انه الاختلاف البسيط عند كل شخص انه يلفظ هذا الصوت بطريقة مختلفة. ليش؟ لأن احنا نريد معنى الكلمة. مثلا إذا يقول كات احنا ما لنا علاقة انه هو شلون يلفظ صوت يعني شلون هذه الطريقة مختلفة. تمام. فاحنا شو نركز انه هو كات معناها قطة، هذه معناها. تمام. حتى نفتهم معناها وخلاص. فسيقول such subtle differences enable us to identify individual voices and recognize people we know as soon as they speak. يقول هذه subtle differences هاي الاختلافات البسيطة شو تسوي؟ هاي يعني شلون تكون عندنا هذه القدرة حتى انه نميز بين صوت كل شخص. يعني مثلا هسه اني من شخص يتصل وارد عليه ويقول hello،
من هذه الهلو، من هذا صوته راح أعرف إنه هذا منو جاي يحكي. تمام. فإحنا هنا شنو راح نعرف هذه الناس. تمام. حتى إنه نعرف جاي يحكي منو. فيقول but those differences don't help us understand how we are able to work out what total strangers with unfamiliar voices are saying. يقول بس هاي إحنا إذا نركز عليها هيك هالدرجة فما راح تساعدنا حتى إنه يعني إذا شخص غريب ويحكي وإحنا نركز على هاي الاختلافات اللي كلش بسيطة ما راح تساعدنا حتى إنه نفهم هو أصلاً إيش جاي يحكي. تمام. we are clearly able to disregard. فإحنا هسه هنا شنو لازم disregard يعني شنو يعني ignore يعني نتجاهل. to disregard the subtle individual variation إنه إحنا لازم نتجاهل هذه subtle individual variation in the phonetic detail of voices and recognize each underlying sound type. وإحنا إحنا لازم نتجاهل هذه الاختلافات البسيطة كلش ويعني بس إنه نفتهم شنو هذا الصوت اللي هو جاي يقوله. مثلا هسه صوت الآ حتى لو شوية أكو اختلاف بسيط عادي. المهم هو قال مثلا ويا بقية الأصوات اللي هي صوت أصوات الك والت فحتى تكون لي كلمة كات. بهاي الحالة أنا افتهمت إنه هو يقصد قطة. تمام. of a word with a particular meaning اللي هو المعنى مالتها to make sense of how we do that. فهنا شو يقول we need to look at the more general sound patterns or the phonology of a language. يقول إحنا حتى نفتهم كل هذه الأصوات وإنه ليش هي تختلف هنا هذا راح تاخذنا حتى للفونولوجي والباترنز وغيرها. فهسه هنا خلصنا هذا الفصل الثالث. وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار فتقدرون تكتبوه بالتعليقات وشكرا.